الحياة يكفي يعرفك انت رايح فين، انك انت عايش بمثلث. ده خلينا خارج نطاق المادة، مع العلم ان في بقى برامج للمادة والشهرة وما الى هنالك على اليوتيوب، على موقع شركة التجارة الثلاثية، ما بخلت على اهل بلدها بالعلم مصر. ليه؟ لان العلم لا يحتقر، ملك الجميع. معلش على اقطعك، يعني انت عايز تفهمني ان ممكن تدرس لك علم الغيب؟ علم الغيب المسمى بعلم الغيب مذكور عندنا في القرآن المسمى بعلم البعث. إذا كنت مثلث فهتبقى كيس فاطن، كيس بالقرآن اللي هو كلام الله، وفاطن من خلال السنة. يعني أنا وصلت لدرجة العلم اللي يا رب أنا بعمل كذا، الرسول يقول لك أيوه ده هدفها كذا، يبقى وصلك في كده أهو أنت رقم 3 بشكل المثلث. يبقى وجدنا الله من خلال العلم في القرآن لأنه خطاب مباشر، وبنرى التسهيل من خلال السنن النبوية. فنلاقي سيدنا محمد اللي قال لك التلت والتلت والتلت، وفي مثلث نسناه قال لك التلت للأرض، التلت من للزرعة والقائمين عليها، ولذلك بتؤدي قبل حصاده، التلت لأهلك، يبقى هنا التلت ليك، التلت لله، التلت للأرض. طب منك المثلث، ولكن انت تاخد مصطلحات مختلفة وهنتفاهم. طب يعني كل حاجة، يعني المثلث أنا شايف إن هو يعني متقسم كذا جزء، يعني مثلا خاتم في محور أركاز المقررة الكونية ونون، وفي شعارات يعني مثلا عين ونون. إيه الرموز دي بترمز إيه؟ الرموز دي بترمز لمثلث الظرف. دي الحروف دي إزاي؟ الحروف هقول لك، الحروف لأنها عندما تقرأ القرآن من 1433 عام، والألواح والتوراة والإنجيل من 2012 ميلادي 11 يوم، وآخر الأنبياء آخر من نبأنا بهذا العلم من 1433 و11 يوم الخاتم سيدنا محمد. هنا علمونا بقانون الذرة وقواعده إنها قائمة على مثلث، وراك حياتك اللي هي بتبدأ منك على مثلث قائم على الروح والنفس والجسد. الروح 3، الخالق هو الله، أو قائم على سبيل الرحمة. يبقى ده رقم واحد من الثلاثة. رقم 2 النفس المطمئنة اللوامة الخبيثة، يبقى ده كده 6. الجسد ينتمي للذرة زوجين الربط النشأة الأولى زي ذرة النار 3، يبقى ده 9. تديك تكامل نواتج في القرار المكتوب في بطن الأم. دي ميكانة كونية في أنفسكم آيات أفلا تنظرون، نقدر نجسدها ميكانة وعلوم وحركة كونية قائمة على الدفع الذاتي بالقانون. مثلث نواة الذرة لا يوجد إلا بمثلث نواة الذرة، واقتبسوه الآخرين وأعطوه مسميات غير قائمة على القانون للنهضة الاقتصادية. ولكن إذا طلعنا على الترابيزة وفهمنا بالمثلث، الديانات كلها تتجمع، لأن لا يوحدها القانون اللي يقول لك الألف حرف واللام حرف والميم حرف. علشان كده تلاقي نون عين شين ميم باء نون. يبقى هنا لازم نفهم باء سين ميم نون عين شين ميم باء نون، دول 9 زائد ال10 حروف اللي هي الأرقام من 1 ل 10 مواد المنظومة الرقمية 19. يبقى أنا أفهم في الآية القرآنية وعليها 19 أرقام وحروف، يبقى هذا 19. معرفة 19 هفهم قانون الذرة، يبقى هي مواطيد الضوء، قانون الضوء، قانون المادة السوداء. في بيقول برضه بعض المثلث شايف مثلا في سبوح قدوس رب الملائكة والروح. عايزين نفهم يعني ايه الجملة دي؟ سبوح قدوس أفلا أكون من عباد الشاكرين، إنه أعطاني علم أقول له سبوح قدوس رب الملائكة والروح، لأن أنا عرفت الروح النفخة. ما كان يكون الحمد لله. ما هو الحمد لله في ملخص ادهولنا سيدنا محمد، ولكن عندما تعرف معنى سبوح قدوس رب الملائكة والروح تراه في القرآن ادهولنا من قبل رب العرش العظيم، والأنبياء دعوا بيها سبوح قدوس رب الملائكة والروح، علشان تعي مكونات. عندما تدعي هذا الدعاء سبوح قدوس بتسبح من اللي هو صاحب الملائكة اللي هو خلقها، والروح اللي وهبها لنا نعيش بيها ونرى من خلالها بقانون العلم. ما أرى القرآن أنا رأيت ربي بالعلم إلى أن يريني ذات العليم. يبقى هنا مشكورش بسبوح القدوس رب الملائكة كل ما خلق، والروح اللي وهبها لنا عشان نتدبر هذه الآية، فده دعاء. في برضه بنلاحظ من خلال مشاهدتنا للمثلث مكتوب برضه بسم الله مجريها إلى ما شاء الله. هنعرف ده كله إن شاء الله. ده استنونا بعد الفاصل. رجعنا لكم تاني بعد
وصلنا لنقطة حوالين المثلث وهي بسم الله مجراه إلى ما شاء الله. عايزين نعرف يعني إيه بسم الله مجراه إلى ما شاء الله. عندما تذكرنا الدعاء الأولاني يبقى هنبحث عن دعاء ثاني وثالث. هنجد الدعاء اللي بيشكل لنا قانون في القرآن. يبقى إذا احنا مش فاهمينه بقانون الذرة وأبو الهول اللي يعني الهلال والمثلث اللي يعني ال 30 يوم نقاط في الأفق المبين ويدينا الأهلة مواقيت تتدخل في قانون الذرة القائمة في اللامرء إلى وقع الرياح والمرء من خلال النجم اللي هو الألف عام والقمر اللي بيشكل يوم وشهر. فهنا عندما نعي دعاء سبوح القدوس رب الملائكة والروح فهمناها. وفين الملائكة اللي هو أنت ملك واخد مثلث 60 70 فوق ال 70 هتقابله. لازم تدور على ال 80 بقى تطلع له الارقام، لما تعيها يبقى انت هتلتقط 8. انت جاي منين؟ من وارثين الذره، يبقى انت من نشأة الذره التقطت او ال8 اهو. بس لازم تعي ال8 اللي انت كنت عليها الاول اللي كانت عايشه على الماء اهو. ما هي الارض عايشه على الماء باقل المياه اللي هي الوهن اللي هي تسمى الرياح، والرياح لا واقع فيها عناصر الماء، ولذلك احنا أمة تقول ماء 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 تنتمي إلى المعيز والخلفان في وادي في عالم الحيوان عامة يعني وادي النعام، عالم النعام، عالم النعام. طبعا في ناس تلاقي معنى نعام في القانون في المثلث اللي احنا قايمين عليه، اللي هم بقى يشكلوا فصائلنا حبايبنا اللي جالوا شويه علم راح ادالهم مسمى حديث وتكتك عليه واشتغل، طلع بقى شيعي طلع سني طلع علوي، دول اهل علم. ولكن لما نتفق في العلم هيحصل ود وتآلف. وهنتفق امتى؟ هنتفق عندما نفهم المثلث البسيط المتواضع اللي طالع من مصطباوي، راجل امي حصل على الصف السادس الابتدائي وخد خطه، كره العلم واللي اتعلموه وبحث عن العلم بنفسه ونقب عليه وسأل ربه هداه. من 7000 سنة اداله النشأة الأولى، ومن 1433 سنة و11 يوم ميلادي آخر نبي منبئ بهذا العلم، و2012 و11 يوم ميلادي نبأوا بهذا العلم، من أول هوبل لهولبرد لهابل البعيد. فكل مثلث عارف نفسه. فهنا بقول بقى ايه؟ بسم الله مجراها الى ما شاء الله. مجريها يبقى احنا لسه هنا، مجراها يبقى انا طلعت فوق. ولذلك تلاقي ابا الهول لان ابا هذه الاهواء، وابو عندما تعمل اول ومفتح يفرم. يبقى هنا لما بنذكر بقى في النهايه سيدنا محمد اللي نزل القران بنلاقي هذا الدعاء حديث دعاء يسمى بسم الله مجراها إلى ما شاء الله. دعاه سيدنا نوح عندما كان يقود المركب اللي بتشكل المركب الكبرى ذرة. يبقى مركب سيدنا نوح اللي حملت من كل الأسواق 2 عبرت عشان يرسل الذرة وتبدأ من جديد عشان نعلم الذرة من البداية التكوين. أنا بلاحظ من حضرتك إن الذرة ممكن يستفاد منها كل حاجة. كل شيء. طب ليه العلم ده ما بيدرسش في المدارس أو في الجامعات أو حتى ما فيش حد يهتم بالعلم ده؟ ليه؟ لأن هنا كانت مصطلحات مختلفة عن علوم المثلث الذاتية اللي في الأهرامات. عندما نعلم الأهرامات هنرى من الأهلة مواقف، وليه يسمى أبو الهول وليه أسد وليه 3 مثلثات كلها على اليوتيوب. عندما نعبر اليوتيوب شركة الدراسة الثلاثية أو عالم المثلث هتفهم أبو الهول بيقول إيه؟ اللي أول ما عملنا كسرنا مناخيره، جاب لنا انفلونزا متصدعة بكل الأشياء، حتى جاء شوية هواء اسمه أعاصير وشوية مياه يسموا فيضانات، تسونامي نتيجة الاحتباس الحراري لسوء فهم الذرة أو قائمة على المصطلحات المتكاثرة والمختلفة، حتى نتفلسف على بعض في عالم نيش. طب حضرتك بما إنك يعني عندك خبرة في المجال ده، لما مثلا أنت تستخدم الذرة، طب ليه مثلا أنت عارف إن في حاجة هتحصل أو مثلا متوقع حاجة هتحصل، ليه ما بتوعيش العالم بيه؟ ما هو انت بتوعي ما تصدقش، يقول لك انت عالم ارواح، بقول له لا والله عالم الشياطين في وادي ابليس انا بقى اقوى من الشيطان، انا ابليس وتوب. واذكر عندما تحطني في القبر وترمي شويه رمله عليا عشان تعرفك دي سنه، يبقى اداني علوم الذره بمقياس مثلث نفس الذره حبايه الرمل. اذا تدبرت في هذا الشيء اللي بيطلع من المقابر، هذه السنه الموضوعه في المقابر لم يرتب عنها حد، بتعرفك اهو انت اترجمت اهو
لانك صور هتنتهي بعد 60 70 فوق ال 70 وهتنتقل الى عالم ذره بمقياس مجره، ولكنك هنا في مقياس ذره لها تعدد زمني وزمني وضوء يلبس داخل الماده السوداء. عندما تعد الرياضيات، عندما تنقب وتسال ربك تلاقي سيدنا بقى قال بسم الله مجراها ومرساها. هنا ادانا مرسى، ندور ازاي تدور انا في عود. ينوه لنا مثلث برضه سيدنا موسى والخضر عندما خرم المركب، يبقى ضرب مثلث هنا بمقياس ذره عشان الناس دي مساكين وعايزين ياكلوا عيش، واللي يعلم هذا العلم سيدنا الخضر. فعلشان كده قعدها ليه؟ عشان اهلها